اهلا وسهلا البنات، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو بداكشي اللي كتمناو في خاطركم ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في القناة ديالي. غادي دوزو معايا هذا النهار كامل منين فقت الصباح حتى الليل. صراحة داز عندي النهار عامر وقلت علاش ما نشاركش معاكم شنو غادي ندير فيه. واول حاجة بديت بها هي هذا الطويجن هذا. كي وجدت الفطور حطيته على الطبلة، دزت نيشان كنوجدو باش نخليه يطيب على راحته. درت اول حاجة بصيله مشلضه، زدت فخيضات ديال الدجاج اللي مشرملاهم بالعطريه ليلة قبل، درت فيهم مليحة لي شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الخرقوم وزويته، وحاولت ندخل فيهم العطريه مزيان وخليتهم في الثلاجة. المهم انا هادشي اللي كندير البنات، فوق ما كنكون ناوية انني غادي نطيب الدجاج لغدا عليه كنشرملو ليلة قبل بالعطريه، هكا كيجي بنين من احسن من انكم تجبدوه يلاه جبدوه من الفريغو نيشان طيبوه. ما كيعجبني الصراحة داك الدجاج كيجيني بحال زفر. صافي زدت خضيره من الفوق، بطاطا، خيزو، جلبانه، القرعة والشيفرون اللي راني سلقته. بالنسبة لهاد الطاجين البنات ديال الخضرة يلاه بديت كنديرو مؤخرا، كنت كندير غير هكا الدجاج بطاطا، الدجاج بالزيتون. فاش جربته ولينا كاملين في الدار مدمنين عليه، ما يمكنش شحال كيجي بنين البنات. صافي زدت الطريفات ديال الحامض مصير، داكشي اللي بقى ليا من الدجاج، ديك العطريه اللي بقات لي في الجبانه زدت عليها واحد شوية ديال العطريه والربيع والماء، وسقيت ديك الخضرة من الفوق باش حتى هي تجيني مشرمله ويجي فيها المذاق زوين. زدت عليها زويته عادية غير زيت الرومية وخليته كيطيب على راحته. صافي من بعد ما فطرنا، هنا راه كانت اختي بايته معايا، خليتها في الدار مقابله لي الطاجين، وانا كان عندي rendez-vous مع الطبيب. المهم تستنيشان كنوجد راسي، لبست حويجاتي، رطبت وجهي، قديت حجباني، ودرت غير هاد ال blush liquide فقط، ما درت لا ماكياج لا والو حيتاش خارجه في الصباح وصافي. خارجه في الصباح ما بغيت ندير لا ماكياج لا والو، غادي نخرج في العشية، قلت ما كاين لاش ندير ماكياج في الصباح وفي العشية. صافي لبست حويجاتي، درت بارفان هادي ديال اولمبيا زويونه ديال اليماني ولا مديني ما عقلتش. زدت عليا هاد ال cape، راه اصلا هاد اللبسه فايتين شايفينها، زعما فايته لبستها معاكم في les vidéos. هنايا البنات علاش لبست غير ال cape، عرفتو كان واحد الصهد ما يمكنش، كانت الشمس قولوا الصيف، ومع انا اصلا خرجت مع جوايه ديك 12 ما يمكنش شحال كان ديال الصهد. صافي ما بغيت نلبس لا manteau لا والو، لبس غير هاد اللبسه خفيفة عليا. هنا راه كنوريكم كيفاش جات. درت سيروم ديال السيف لشعري غير باش ما يتشوكليش، ومن بعد خرجت. هنا راني غاده في طاكسي، وصلت لعند الطبيبة، قديت شغالاتي. المهم ندعيو لي بالشفاء والله يشافي جميع المسلمين. بغيت نقول لكم البنات حاولوا على راسكم بالخصوص في الشقة ديال الدار. انا كنت كندفع الدرك بزاف حتى جبتها في ظهري ولا كيعطيني الحريق. صافي من بعد ما رجعت لقيت اختي كدير ليا بغرير، درت لي واحد الطبسيل ديال البغرير غزال الله يعطيها صحيحتها. حطينا الغديوه ديالنا، تغدينا. من بعد كنا زعما قلنا يلا نخرجوا هي هكا المرجان مروه كيابي، هكا نضربوا دوره ونشوفوا الجديد في الحوايج، واش دايرين شي تخفيضات، واش واخا ما خدينا والو الصراحة كنا خارجين غير هكا نضربوا دوره وصافي. صافي دزت هنا كنوجد راسي، راه غسلت وجهي داكشي اللي درت له الصباح ورطبته وصايبت حجباني، وعاد باش درت ال fond de teint. ومهم هنا البنات انا راه كل مرة باش كنبدا، مرة كنبدا بعيني هما الاولى، مرة كنبدا بوجهي، كل مرة شنو كندير. المهم هنا بديت بال fond de teint هي الاولى درتها على وجهي، من بعد درت l'anti-cernes فوق عيني ومن تحت عيني ومن تحت فمي كيعطيني اضاءه، وفي نفس الوقت باش ندير دوك الالوان فوق عيني يجيو زويونين. من بعد فيكسيتهم ب la poudre ديال Fit Me، فيكسيت وجهي كامل. من بعد درت bronzer ودرت fard à joues. راه هاد المكياج راه ديما كنشاركو معاكم وما غاليش بزاف، كنخدم مكياج اللي ما غاليش بزاف وزوين. صافي من بعد عاد زدت لعيني، خديت هاد اليوم غنخدم بهاد ال palette ديال Révolution زويونه ما غالياش بزاف وفيها لوينات البنات واعرين، وعاد هادي يعني فيها لوينات ديال الصيف وزعما درتهم في هاد الوقيته عادي كنت محتاجاهم. المهم اول لون بديت به هو هاد ال rose هذا، كما كتشوفوا ماشي داك ال rose اللي مغلوق اولا داك ال rose اللي مشعشع، واحد la couleur اللي زوينة درتها على عيني. كاملة مع الدمج. اكيد كندمج مزيان وكنخرج على برا باش هكا كتجي العين محلولة، حيت انا عيني صغار. صافي من بعد درت هاد la couleur الثانية، داك الموف، واحد الموف زويون درته فوق منه ودمجت مزيان. وعاد درت هاد اللوين هذا في الجفن المتحرك هكا باش يجيو اللوينات مهرسين وصافي. صافي دوك الالوان اللي خدمت بيهم فوق عيني غنخدم بيهم حتى من تحت عيني، صراحة كيجيو زويونين. المهم هنا راني كنصايب وجهي وكنهضر مع اختي. الا شفتوني كنهضر راه اختي كانت حدايا حتى هي كتصايب، كنت كنهضر انا وياها. ولا شفتوني كنشوف واحد الجهة راه عندي المراية، حيتاش في التليفون ما كيبانش ليا مزيان، في المراية كيبان اكثر. صافي درت ايلاينر، من بعد كنخدم عيني بماسكارا. مهم طريقه الماسكارا البنات، انا هذه هي الطريقة اللي كندير. كناخذ عندي ماسكارا خاوية تسالات ليا ديال Essence ليمونيه وما رميتهاش، خليتها حيتاش كتعجبني الشيته ديالها. كنبدا بها هي الاولى ومن بعد عاد كندير Essence الخضراء. عرفتوا البنات كتطلع الشفار واعرين، بالخصوص فاش كتخلطوا ما بين هاد جوج ديال الماسكارات. الشيته ديال Essence الليمونيه كتطلع ماكياج، كتطلع الشفار زوينين. صافي كملت عينيا، طراسيت فمي، درت عكيكير. هنا كنكحل بهذا القلم الابيض، صراحة ما عنديش في البيج، البيج كيجي احسن من الابيض. المهم انا كنقضي بداكشي اللي عندي. صافي ساليت. هنا كنوريكم اللبسه اللي غادي نلبس مع les accessoires. كما قلت لكم هذا النهار كان الجو سخون، ما كانش البرد نهائيا، لبست غير لبسه خفيفة وصافي. هنا صافي خليت شعري simple. المهم البنات انا راه فيا قاعدة ديال هاد صافي صافي صافي. المهم كل واحد والطريقة ديال الهضرة ديالو. صافي درت هاد البارفان ديال Mon Paris زويونه وخفيفة، ماشي ديال البرد البنات، راه ديال الصيف. غير انا ما عنديش مشكل زعما في هادي بارفان ديال البرد، هادي بارفان ديال الصيف، يعني اللي جاتني على كانتي كنديرها. هنا كنوريكم اللبسه كيفاش جات ومن بعد غادي نخرجوا. صافي هنا كنا غاديين في الطريق. المهم كما قلت لكم غادي ندخلوا نشوفوا الجديد في الحوايج، في الماكياج، في مرجان، في السلعة زعما التقديه ديال الدار. واخا ما خدينا والو، غير دينا فكرة وصافي. هنا البنات هاد les bottes حمقني غزال وبغيت ناخذو، ان شاء الله غادي ناخذو ونشاركو معاكم. المهم خليكم على فيديو حتى الاخر. هنا كنحاول نشارك معاكم الحويجات اللي كاينين في مروه، في كيابي وايكيكي. المهم دخلنا لاي بلاصة. المهم خليكم على فيديو حتى الاخر. البنات كنا خرجنا وجينا حاطين طبيله ديال الكاسكروط، كان جات حتى ماما ما كانتش خرجات معنا حتى جينا عاد صونينا عليها، جات دارت معنا كاسكروط. coucou بنات، كي بقيتو؟ كي دوزتو نهاركم؟ انا دوزتو مزيان. لقيتو ماما واختي يلاه خرجوا دابا. جينا من الخرجه، جلسنا درنا كاسكروط، مشاو في حالتهم. دابا راه ثمانية وثلث وصافي. انا بغيت نشارك معكم شنو خديت من مرجان، ماشي شي حاجة، خديت غير شي سقاطه وصافي، غير شي حاجة قليله. خلاص داكشي اللي خدات اختي راه داتو، ما شاركتوش معكم حيت تقريبا خدينا بحال بحال. المهم انا نوريكم غير شنو خديت. بالنسبة للمرجان، عرفتوا البنات غير ما كنتش هازه معايا الفلوس، دايرين تخفيضات بزاف في داكشي ديال التقضيه ديال الدار، الماعن كيحمقوا، كلشي زوين والله، داكشي كله زوين. عرفتوا دايرين promotion بزاف ديال الحويجات. صراحة ما خديت والو، ما كنتش هازه معايا الفلوس وما كنتش عواله صافي. هادشي اللي كاين، خديت غير شي حاجة ديال السقاطه وصافي. خلاص حتى نبغي نمشي نتقدى وغنشارك معكم اي حاجة خديتها. المهم شنو خديت؟ خديت هاد الشيبس هادي، عرفتوا البنات ما يمكنش شحال كتحمقني كتحمقني كتحمقني، غزاله غزاله بنين. هاي فنه يا البنات، هذه الثمن ديالها وقيلا 15 درهم. فنه، هذه احسن شيبس عندي هي هذه. وخديت هاد عصير، لقيتو حتى هو promotion زوين، وقيلا 6.50 دراهم. زوينة البنات ديال الليمون. انا هاد العواصر كيحمقوني، كنبغي نفطر بهم صراحة، ما كنقدرش الصباح نفطر، قليل الا فقت شي نهار وعندي الشهية محلولة كنجلس ونفطر، اما الاغلبية ديال النهارات ديالي الصباح ما كنقدرش نفطر، كنبغي غير هكا، غير شي حاجة خفيفة، شي حاجة حلوة بحال هكا، شي عصير وشي مسكوته، حتى كنفيق ونبدا في الشغل ديال الدار، وكدوز واحد ساعتين ولا 3 سوايع عاد كنجلس نفطر. ما عرفت صراحة الله واش بوحديتي ولا كاينين بنات بحالي. صافي خديت غير هاد الموناضه هادي، كنت باغا نشربها في الطريق ساعة ما شربتهاش. وخديت هاد جوج عواصر، وخديت 3 ديال جينوفا كتعجبني البنات. صافي هادشي اللي خديت. راه قلت لكم ما خديتش شي حاجة حيتاش ما كنتش عواله وما خرجش معايا الفلوس صراحة، ولكن سبحان الله النهار اللي كتخرجي شي بلاصة، سواء في حوايج سواء اي بلاصة، وكتكوني ما داياش معاك الفلوس، عاد كتلقاي حويجات زوينين، عاد كتلقايهم دايرين promotion في بزاف ديال الحوايج. ايوا هادشي اللي كاين. حد هنا غنحبس la vidéo ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساونيش من les likes والتعاليق الزوينة ديالكم. وقبل ما نمشي غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي، دخلوا لعندي تابوناو، مرحبا بكم. اي بنيته بغات تسولني على شي حاجة مرحبا، راكم عارفين يوتيوب دايرين فيه غير التعاليق، ما عندناش فاش نهضروا، ماشي بحال الانستغرام كيقربنا لبعضياتنا. وهادشي اللي كاين، دخلوا مرحبا بكم عندي، وبسلامه عليكم، ونعاودوا نتلاقاو فيديو واحد اخر ان شاء الله.